العديد من أعلام الشعر الصوفي في المشرق والمغرب وبلاد فارس، وكان الحب الإلهي شغلهم الشاغل في أغلب قصائدهم. ومن أبرز هؤلاء الأعلام في المشرق أبو منصور الحلاج تحدثت عنه، وعمر بن الفارض الملقب بسلطان العاشقين وإمام المحبين، وفي المغرب الشيخ محي الدين المعرضي صاحب ديوان ترجمان الأشواق، وفي بلاد فارس